السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثانية إعدادي، كنرحب بكم وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم إن شاء الله اليوم غادي نكملوا الدروس ديال البصريات، يعني ديال لي زوبتيك ديال لوبتيك. هاد الدرس هذا هو الكمالة ديال الدروس اللي فاتوا، يعني لا بروباغاسيون ريكتيلين دو لا ليميير، هذا لي زابليكاسيون ديال لا بروباغاسيون ريكتيلين دو لا ليميير. اذا اليوم ان شاء الله غنطرقوا الدرس ديال لي لونتيمانس، يعني العدسات الرقيقة. اذا ننطلق على بركة. إذا أول شيء يجب معرفته في هذا الدرس لا ديفينيسيون دو لا لونتي أي لو تيب دو لونتي، يعني مفهوم العدسة والأنواع ديال العدسات. إذا نشوفوا لا ديفينيسيون. La lentille est un milieu transparent et homogène limité par deux faces sphériques et par une face sphérique et l'autre plane. دونك العدسة هي عبارة عن واحد الوسط اللي هو يعني شفاف ومتجانس محدود، يعني ما بين وجهين، اما سفيريك واما بلان، او دو سفيريك وحده، ولا وحده سفيريك وحده بلان. مزيان. دونك ندوز مباشره لي ديفيرون تيب ديال لونتي، يعني انواع ديال العدسات. اذا الانواع ديال العدسات اللي كاينين لونتي كونفرجونت، يعني العدسات المجمعه، وهادو كيتميزوا بابورد مانس، يعني كيكونوا رقاق. وكاين لي لونتي ديفرجونت كيتسموا العدسات المفرقه، وهادو عندهم واحد البورد اي بي، ابورد اي بي يكون شويه غلاط. اذا هادو انواع ديال العدسات المجمعه هما هادو. خاصكم كلشي يكون عارف هاد الانواع هادي. في الامتحان يقدر يعطيك شي وحده من هادو يقول لك اش من نوع ديال العدسات هادي. بطبيعه الحال وهاد الثلاثه ثاني الاخر خاصين باش بين لي لونتي ديفرجونت. غير في التمارين مكنبقاوش نخدموا بهاد العدسات، كنعطيو واحد السامبل نورماليزي. دونك بحال العدسه المجمعه كنرمزوا لها بهاد السهم اللي عنده فليش واحد طالع الفوق وفليش هابط لتحت. بالنسبه للديفيرجونت كنرمزوا لها بهاد السهم هذا، ولكن الاسهم داخلين، متفقين داخلين لداخل. اذا هاد الشيء اللي خاصك تعرف في هاد البارتي هادي. نشوفوا ان رومارك تري امبورطون. دونك اي عدسه كتميز بواحد المميزات. شناهي؟ عندها ان فوي برينسيبال اوبجي، يعني عندها واحد البؤره الشيء كنرمزوا لها ب اف. عندها واحد لاكس اوبتيك برينسيبال، هو هذا اللي كيدوز منه اف بريم، كيتسمى اكس اوبتيك برينسيبال. هادشي عقل عليه مزيان في الامتحان، يقدر يحط لك مثلا هاد الرسم ويوك عمر لي الفراغ. مزيان. كاين عندها السونتر اوبتيك، هو النقطه او، هو التقاطع ما بين لاكس اوبتيك وما بين لا لونتي. وكاين لو فوي برينسيبال ايماج كنرمزو ليه باش ب اف بريم، اف كبيره بريم. دونك هادشي هاد الرومارك، هادشي اللي كيقول هاد الرومارك. Maintenant on va passer les caractéristiques de lentille. فوالا عندنا هاد لا فيغور. عندنا دو لونتي كونفرجون، لاحظتوا معايا السهم كيفاش داير، بجوج اسهم واحد على الفوق واحد على التحت، نفس الطريقه ال 1 و ال 2. اذا هادو دي لونتي كونفرجونت. كوم رومارك ان لا لونتي ال 1 كتكونفرجي لي غايون، هادوك باللي بالحمر هما لي غايون ليمينوز، يعني الضوء اللي جاني، الاشعه الضوئيه اللي جياني كنلاحظها كتكونفرجي ليا، يعني كتجمع ليا الاشعه في واحد النقطه قريبه من السونتر ديال لا لونتي. بالنسبه لا لونتي ال 2 كنلاحظ انها كتجمع ليا لي غايون في واحد المسافه، في واحد النقطه بعد من السونتر. اذا كنلاحظوا ان المسافه او 2 اف بريم 2 كبر من المسافه او 1 اف بريم 1. مزيان. هنا كاين واحد كاركتيرستيك تري امبورطون، كنقولوا ان لا لونتي ال 1 بلو كونفرجونت كو لا لونتي ال 2. ملي كنحسبوا هاد المسافات وكنقارنوا كنقول ان هادي راها كتجمع ليا الاشعه ديال الضوء اكثر من هاد العدسه. صافي مزيان. Maintenant on va passer pour les distances focales et la convergence. هادو من لي نوسيون ديال لوبتيك سي تري امبورطون دون لي لونتي. دونك شنو هي لا ديستونس فوكال؟ اذا المسافه او اف بريم كنسميها ديستونس فوكال، يعني كتسمى ليا المسافه البؤريه. il est symbolisé par la lettre اف صغيره، عيون نديرو او اف بريم كنرمزو لها باش بي اف. وكنلاحظوا ان اف كتساوي او اف بريم كتساوي او اف، يعني المسافه باش بعيده المركز من البؤره الشيء كتساوي ليا المسافه باش المركز من البؤره
الصورة. متفقين؟ مزيان. ندوزو دوزيام نوسيون لا كونفرجونس دو لا لونتي اي سامبوليزي باغ لا لتر سي. جايه من كونفرجونس كنسمو بعض المرات فيرجونس. إلي لي على ديستونس فوكال باغ لا غولاسيون. هنايا هاد لا كونفرجونس عنده علاقة مع لا ديستونس فوكال. اذا نشوفوا هذا الجدول هذا. دونك باش نحسب لا كونفرجونس كنطبق هاد العلاقة. سي كتساوي واحد لا اف. الى عطاوهم كيعطوك دابا كيعطوك مثلا لا ديستونس فوكال اف كتكون بالمتر، يعطوك بالسنتيمتر كتحولها ضروري للمتر، مباشره كندير المقلوب ديالها، يعني سي كتساوي واحد لا اف باش نحسب لا كونفرجونس. الخانه الثانيه باش تحسب لا ديستونس فوكال كيعطوني لا كونفرجونس وانا خاصني نحسب لا ديستونس فوكال، بحيث خاصني نعرف ليميتي انترناسيونال دو اف هي لو متر. الى عطاوك بالسنتيمتر بالزمن خاصك تحولها لو متر. ولينيتي انترناسيونال ديال لا كونفرجونس هي الديوبتري. شنو هي الديوبتري؟ هي 1 سوغ ام، يعني المقلوب ديال واحد لا المتر. كنسموه كنرمزوا بهذا الرمز هذا، رمز مهم بزاف. الامتحان يقدر يقول لك مثلا شنو هي لينيتي انترناسيونال ديال لا كونفرجونس، خاص تقول لي لا ديوبتري وسميتو السامبل ديالها هي هذيك الرمز كسيبلا. سي بيان. دونك ندوزو لي زابليكاسيون باش نفهموا هادشي اكثر. نشوفوا هنايا لابليكاسيون نيميرو 1. فوالا عطوني واحد دو لونتي، قال لك اش من نوع ديال لي لونتي هذه. غنشوفوا لا لونتي الاولى، كنلاحظ لا لونتي الاولى حداها واحد الرمز، وهذا هضرنا على داك الرمز هذاك السامبل قلنا هذيك ديال واحد اللونتي، والاخر اللونتي الثانيه حداها واحد الرمز وقلنا ديال واحد لا لونتي. مزيان. اذا الاولى هذه عباره عن لونتي كونفرجونت، يعني عدسه مجمعه، وهذا هو السامبل ديالها. مزيان. الاخرى عدسه مفرقه ديفيرجونت، وهذا هو السامبل ديالها. اذا هذه خاص تكون شاده مزيان دابا الامور ديالك. سي بيان. بيان. ندوزو اون اوتر ابليكاسيون. فوالا عطاونا واحد لا لونتي اللي كيفاش دايره هي لا لونتي هنايا كونفرجونت. علاش؟ كنلاحظ داك الاسهم صافي كيبينوا ليا دوك السهم اللي طالع الفوق دايز لي من او، هذاك راه لا لونتي ديالك. اذا غنشوفوا اول خانه قالك عمر ليا هاد الخانه يعني كومبليتي. غنشوفوا السهم كيشير ليا النقطه اف، وقلنا شنو هي اف؟ هو لو فويي اوبجي. سي تري بيان. مزيان. نشوفوا لتحت منها كتشير ليا النقطه او، هاد قلنا السونتر اوبتيك. سي تري بيان. نشوفوا الاخرى اللي كتشير ليا الاف بريم، قلنا هذاك شنو هو الفويي ايماج. فوالا. وبقات ليا الاخرى كتشير ليا واحد المستقيم اللي كيدوز ليا من او، شنو سميناه لاكس اوبتيك. سي بيان. دونك اون ابليكاسيون سامبل كتبين ليا باش تفهم الدرس مزيان. ندوزو اون اوتر ابليكاسيون لا ديرني. calculer la convergence de la lentille L1 de distance focale f1 كتساوي 30 cm. 30 cm. السؤال جوج calculer la distance focale f2 de la lentille L2 de convergence C2 est égal à 40 dioptries. déduire la lentille la plus convergente. فوالا نشوفو السوليسيون. دونك C1 كتساوي واحد لا f1، خاصيه درنا بعلاقه باش نحسب لا كونفرجونس هي واحد لا f، واحد لا 30 سنتيمتر. نشوفو الرومارك ديالنا ان 30 سنتيمتر كتساوي 0.3 متر. دونك ان ابليكاسيون سامبل هي واحد 0.3 كتساوي 1.33 ديوبتر. ضروري هذيك الوحدات تكون فاهم مزيان. دوزيام كيسيون اف 2 هي واحد لا سي 2 هي واحد ل 40 ديوبتري كتساوي 0.025 متر، ونحولها للسنتيمتر هي 2.5. دونك كنشوفوا لا لونتي لا بلو كونفرجونت كنلاحظوا ان اف 1 كبر من اف 2، حيت عطونا هما اف 1 شحال عطونا في اف 1 عطونا فيها شحال 30 سنتيمتر، و اف 2 شحال لقينا فيها 2.5 سنتيمتر. لاحظ معايا مزيان، ضروري واحد مهمين، ما يمكنش انا نقارن السنتيمتر مع المتر او المتر مع السنتيمتر، ما يمكنش. ضروري تكون عندهم اما متر او السنتيمتر سنتيمتر. دونك الا لقيتي لا ديستونس فوكال ديال واحد لا لونتي صار من ورا لا ديستونس ديال الاخر كنقول انها راه بلي كونفرجونت. اذا في هذه الحاله ال 2 بلي كونفرجونت كو ال 1. اذا كنتمنى لكم التوفيق والتيسير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. اذا الله يسر الامور. فيديو الجاي ان شاء الله غنديروا فيه التمارين التطبيقيه لهذا الدرس ان شاء الله. يلا الله يسر.